الخطرة كي يقطعوا الماء باينة رايحة بوحده طويلة. كانت باينة تخلص كيما هاك، بدات باللاز ومن بعد احنا. بصح الواحد لو كان داير حسابه كان يرقليها من الاول. ايه، نديروا حسابنا، هذا هوايش لازم يشربوا، القنايل، القنافد، المعيز. كيفاش؟ والكلبه ما تدواش؟ والله يا الله كان عنده الحق كي قال نغلقوا الطريق. قولي بونار، زعما يقبل يوقف معانا؟ هو يلبي النداء، بصح باش يقبل ما شكيتش يقبل. هاك تعرف اللاز عقودي. اسمع، انا في شغالتين، الله هذا وراه ذوك. رضا، اسمع اسمع، قولي وين راهم لحقوا؟ والله غير هذا وين لحقوا. هاك شوف، والله ما بانش. عبشي، oui، واش درنا؟ هنا حاجة الفراط صبوناهم في البطحه. شوف، الخطة مشات على الشرع، انا خدمتي درتها اللاز. ايوا، ضيافهم راهو سخون، هو يوشوش اللاز. l'attaque. ها ما قلت لكش يلبي النداء. بصح ما شكيتش يقبل. واش كاين مشاغر؟ غير الخير يو.